الحمد لله الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وبعد. فهذا ختم دروسنا بحمد الله في المرحلة الأولى من تفسيرنا لكتاب ربنا جل وعلا، وانتهينا إلى قول الله عز وجل في سورة البقرة: فذبحوها وما كادوا يفعلون. ويقال إنهم اشتروها بثمن مبالغ فيه جدا، وكل ذلك لتجري أقدار الله. نبينا صلى الله عليه وسلم قال فيما صح عنه، قال: دعوني وما تركتكم، فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم، وإذا نهيتكم عن شيء فدعوه أو فاتركوه أو فانتهوا. ظاهر، وهذه قاعدة عظيمة في العلم، لكن عفى الله عن بعض الفقهاء. لا بد أن تجعل المقاصد والأحاديث العامة حاكمة على الأحاديث الجزئية، لا العكس. لا تجعل الأحاديث الجزئية حاكمة على المقاصد والأمور العمومية، عموم ما يقوله النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا من أعظم الأحاديث في العموم التي ينبغي أن يفيء إليها الكثير من الأحاديث التي فيها من الجزئيات ما فيها. ولولا خشية الفتنة على نفسي وعليكم لحررت كثير من المسائل حول هذا الباب، لكن لا داعي لللبس، فنبقى على ما نحن عليه. ينجم عن هذه المسألة قال الله عز وجل بعدها: فذبحوها وما كادوا يفعلون. ثم قال ما بيناه في اللقاء الأول: وإذ قتلتم نفسا. قلنا هذا مؤخر تلاوة مقدم معنى. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها، تدافعتم تهمة القتل، والله مخرج ما كنتم تكتمون. أخذ منها بعض العلماء أنه ما أسر أحد سريرة إلا ألبسه الله رداءها في العلانية. نسأل الله العافية والستر. ومن الجميل أن لا تسر إلا خيرا، والناس لهم علانية ولهم سريرة. فبعض العباد، وهذا حال أكثرنا وأنا أولكم، علانيته أفضل من سريرته، وبعض العباد تستوي علانيته وسريرته، وبعض العباد، وهؤلاء أهل المنازل قد يكون بقي منهم في الأرض قليل، سريرتهم أعظم من علانيتهم. قال الله: إن الله يأمر بالعدل. العدل أن تكون السريرة مطابقة للعلانية، والإحسان أن تكون السريرة خيرا من العلانية. فقال الله عز وجل: فذبحوها وما كادوا يفعلون، وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا، أمرناهم: اضربوا من القتيل الميت ببعض من البقرة الميتة. لو كانت حية لقالوا إن روحها انتقلت إليه، لكن الله عز وجل جعلها ميتة. وقال بعض العلماء إن الله لما علم منهم حب العجل وعبدوه أخرجه من قلوبهم أن أمرهم أن يذبحوا بقرة. فقلنا اضربوه ببعضها. تكلف بعض العلماء ما المراد ببعضها، والأخذ القرآن على عمومه بأي جسد، بأي عضو، بأي بضع من اللحم أبقى على المعجزة. لكن بعضهم يقول إنهم أمروا بأن يضربوا الجسد القتيل باللسان حتى يتكلم. بعضهم قال لا، بعجب الذنب لأنه منه ينشأ الخلق. هذا كله تكلف، عفى الله عمن قاله، والأصل إبقاء إبهام ما أبهمه القرآن. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى. قام يتحدث قال: قتلني فلان ثم عاد ميتا. ينجم عن هذا أحاديث فقهية، من أعظمها ثمة شيء عند الفقهاء يسمى لام واو ثاء، لوث، يسمى لوث. اللوث شبهة تجعل صاحبها يتهم، لكن لا يوجد دليل ولا بينة واضحة. لو وجدت بينة واضحة أقمنا عليه الحكم، ولا نستطيع أن نبرئه بالكلية لوجود اللوث. ينجم عن هذا ما يسمى عند الفقهاء بالقسامة، وهي من حيث الجملة يقول بها الفقهاء، لكنهم يختلفون في تفصيلها. والقسامة أيمان. قسامة ماذا؟ أيمان. يحلفها أولياء
المقتول حتى يطالب بها بدم صاحبهم في من يظن أنه يلحقه لوث من صاحبهم. لا تفصيل في كتب الفقهاء. كذلك ينجم عن هذه المسألة قضية، تعلم أن الإرث تكفل الله عز وجل به، والأموال شأنها شديد، الناس جبلت على حب المال، هذا أمر لا يستطيع الإنسان أن ينفك منه، تحبون المال حبا جما. فما يتعلق بالمال قسمه الله. الغنائم الله تولى قسمها، يسألونك عن الأنفال، الميراث والأنفال والزكاة تولى الله تقسيمها، إنما الصدقات للفقراء. هنا يأتي ما لو تعجل الإنسان كما حدث لهذا الإسرائيلي في قضية أنه يريد مال مورثه. ثمة قاعدة يقولها الحكماء: من تعجل شيئا قبل أوانه عوقب بحرمانه. من تعجل شيئا قبل أوانه عوقب بحرمانه. الآية نص إذا أخذنا صحة القصة فيها على أن الإنسان لا يرث ممن قتله. والأول يقول لما ذكر موانع الإرث قال: رق وقتل واختلاف دين، فافهم فليس الشك كاليقين. فمن موانع الإرث القتل، لكن الفقهاء اختلفوا، وافقوا بالجملة على أن القتل مانع، لكنهم اختلفوا في ما هو القتل المانع. ما هو القتل المانع؟ يوجد طرفان متباعدان في المسألة، الشافعية والمالكية. مذهب الإمام الشافعي رحمه الله أن القتل أيا كان حاله يكون سببا في منع التوريث، حتى قالوا يعني رحمة الله على الشافعية، ليس المقصود نقد المذهب، لكن ثمة أشياء لا يقبلها العقل. قالوا: لو أن قاض حكم على رجل ثبتت عليه القتل، يعني جاء رجل وقتل أحد الناس واعترف أنه قتل، وجيء به إلى القاضي، فلنفرض أن هذا القاتل أخ للقاضي، وهذا القاضي في البلدة لا يوجد قاض غيره، فجيء به للمسألة، جاءت الشرطة حملوا القاتل، قالوا هذا يقول أولياء الدم أنه قتلت، قال: نعم قتلت، حكم عليه بالقصاص. الآن الحكم بحق ولا بدون حق؟ بحق، قتل فيقتل بنص كتاب الله. فحكم القاضي عليه بالقتل. قالوا: حكمه على هذا القاتل بالقتل لو قدرنا أنه يرثه لا يجوز له أن يرثه. يعني لو فرضنا أن هذا الأخ أخ له ولا يوجد وارث غير القاضي فلا يرث منه شيء، لا يعطونه، لأنه حكم عليه بالقتل. وهذا أنت تعلم أنه يأتون بأبعد من هذا. لو أن شاهدين رأيا رجلا يقتل مقتولا، فذهب وشهد، فقال القاضي: زكوا هؤلاء الشهود. من يزكيكم؟ فذهب زيد وعمر من الناس يزكون الشهود. قال: أنا أعلم أعلم أن هذين الشاهدين يصليان، لا أعلم عليهما كذب، صادقان فيما يعرفه الناس، هؤلاء جيران. لو فرضنا أن هذا القاتل الذي سيحكم عليه بالقتل الآن هو أخ لذلك المزكي، قالوا إن المزكي لا يرث لأنه سبب في قتل مورثه. هذا قول من؟ الشافعية. يقابلهم المالكية يقولون ينظر في القتل، إن كان القتل قتل عمد وعدوان لا يرث، لكن إن كان القتل قتل خطأ فهو يرثه من ماله ولا يرث من الدية، لأن الدية ستكون على من؟ عليه هو. يعني لو أن رجلا مثلا قتل أخاه خطأ ثم ورثه، المالكية ماذا يقولون؟ يقولون بما أنه قتله خطأ فإنه يرث من مال ذلك المقتول، لكنه لا يرث الدية، لأن الدية هو الذي سيدفعها، فلا يعقل أنه سيرث من شيء هو دفعه. ظاهر. الحنابلة يقولون ينظر، فإذا كان القتل خطأ أو عمدا من باب أولى، أو ما يجري مجرى الخطأ، كما أنه حفر بئرا ثم جاء مورثه فسقط فيه من غير أن يقصد هو أن يقتل هذا الرجل، فهذا لا يرث. لكن إذا كان بحق، يعني كان قاضيا أو شاهدا أو مزكيا كحال الشافعي، يرث. والأحناف يقولون إن ما كان سببا لا يجري مجرى الخطأ،
ما كان سببا لا يجري مجرى الخطأ. وأنا أقول، وليعذرني الفقهاء، لابد لزاما أن يعاد النظر في زماننا هذا في تعريف القتل الخطأ. لابد ضرورة أن يعاد النظر في زماننا هذا في تعريف ما هو القتل الخطأ. فالآن الذي المعمول به، لو أن رجلا أخذ أباه، رجل بار بأبيه، وكل شهر كل شهرين كل ثلاثة يغدو به عمرة، يذهب به إلى مكة، فلنفرض جدلا أن بقية الإخوة عاقون ليس فيهم بر بأبيهم كمثل هذا، ثم إن هذا الابن اجتهد وأخذ مركبا حسنا ثم تعرض لحادث فمات الأب ونجا الابن. على مذهب الحنابلة، على مذهب الشافعية، هذا لا يرث، لأنهم يرون هذا إما خطأ وإما يجري مجرى خطأ. ربما الأحناف هنا يورثونه، لأنهم لا يرون في صحيح المذهب، إذا أخذته بزاوية هكذا تبعت مذاهب الأحناف، أنهم لا يمكن أن يسمون هذا السبب، لا يجرونه مجرى الخطأ، فهذا لا يمكن أن يسمى، هذا لا يعقل. لن يبر ابن أباه. رجل يكون ثري وعنده 7 و8 أولاد، هذا في الشرق وهذا في الغرب يعبثون، وابن صالح ملازم لأبيه، ثم يأخذه إلى مكة، يحصل لهم حادث، تقول لهؤلاء 7 8 الذين يعبثون في الشرق والغرب ترثون، وهذا الذي لازم أباه وأخذ يبره لا يرث. لابد أن يعلم أن دين الله، في ظني لا أتحمل بذمتي، يعني لا أتهم أحدا، لا يمكن أن يحتمل هذا، واضح. لابد من إعمال العقل في صحيح النقل، لابد من إعمال العقل في صحيح النقل، لا يقدم العقل على النقل، لا، لكن هذا العقل لابد أن يعمل في الصحيح المنقول. لا نريد أن نشغلكم، نبقى في الآيات. فقال الله عز وجل: فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم حرف عطف بالاتفاق، وهو يفيد الترتيب، التعقيب مع التراخي، وهذا متفق عليه بين أرباب المعاني في النحو، لكن هو متضمن شيء من البعد. يعني الأصل إذا رأيتم هذه الآيات، خطاب لبني إسرائيل، أن تلين ماذا؟ قلوبكم. فقال الله رغم هذه الآيات كلها قال: ثم قست قلوبكم، مع أن هذا باعث لأن تلين القلوب. ثم قست قلوبكم، والقسوة عذاب، من أعظم ما يبتلي الله به عبده أن يجعله قاسي القلب. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي، أي قلوبكم، كالحجارة، تشبيه، أو أشد قسوة، وليست أو قطعا للشك، محال هذا في كلام رب العالمين، لكن للتنويع. لماذا؟ للتنويع، يعني بعضكم قلوبه كالحجارة وبعضكم قلوبه أشد قسوة من الحجارة، فهي كالحجارة أو أشد قسوة. ثم قال رب العزة: وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله. فإذا كانت الحجارة تهبط من خشية الله، فما ينبغي أن يكون عليه قلب ابن آدم وهو من لحم وعصب ودم. ينجم عن هذا القلب حتى لا يكون قاسيا، لابد أن يكون فيه ماءان. الله الآن ذكر الحجارة بالماء، كم ماء؟ ماءان، مثنى ماء خشية من الله، وماء شفقة على الخلق. ماء شفقة على الخلق، وماء يكون خشية من الله. إذا وجد هذان الماءان في قلب أحد لان القلب. قال الله عز وجل: فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. وقد ذكر الله عز وجل القسوة في كتابه فيما نذكر في 7 مواضع، كلها في موقف ذم. ولين القلوب شيء عظيم ومطلب، لكن
الناس لابد أن نؤمن أنهم يختلفون، فما يطلب من يشار إليه بالبنان في التقوى غير ما يطلب من غيره. قال الأوزاعي رحمه الله وهو أحد الأعلام، قال: كنا نمزح ونضحك، يتحدث عن نفسه رحمه الله، كنا نمزح ونضحك فلما أصبحنا عند الناس قدوة يقتدى بنا لا يكاد يسعنا التبسم. يعني يا لله أن نتبسم، لأن الناس ينظرون إلينا موضع قدوة. فمن سلك باب العلم، يقول العلماء: الدخول في العلم سهل لكن صرفه إلى الله شديد. الدخول في العلم سهل لكن صرفه إلى الله شديد. ليس بالأمر الهين أن تجعل نيتك إلى الله، هذا يحتاج إلى مجالدة، إلى مجاهدة، وليس كل يؤتاه، نسأل الله العافية. والإنسان لا يتحدث عن نفسه في هذا الباب بأدنى كلمة مدح، يهلك نفسه. قيل للإمام أحمد رحمه الله: أطلبت هذا العلم لله؟ قال: إن الله عزيز. يعني لا أستطيع أن أقول إني طلبته لله، لكنه شيء حببه الله إلي فالتمسته. هذا أدب في الكلام. أحيانا الإنسان يسأل شيء لا يلزم منه أيها المبارك أن يجيب جوابا ظاهرا. قال الإمام ابن المبارك رحمه الله يتحدث عما وقع بين الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين بلا استثناء، قال: ما وقع بين الصحابة بالسيف فتنة. ما وقع بين الصحابة بالسيف ماذا؟ فتنة. لكني لا أجرؤ أن أقول عن أحدهم إنه مفتون. هذا كلام ابن المبارك. لكني لا أجرؤ على أن أقول عن أحدهم إنه مفتون. فهذا كلام مثقل بالأدب، بالفضل، بالسلامة، بالخلاص من الموقف. والإنسان إذا أعطي قدرة على أن يحسن كيف يخبر عن حاله أو عن حال غيره من غير أن يقع في مذمة، هذه منزلة عظيمة في البيان، ليس كل أحد يؤتاها. نعود للآيات. قال الله عز وجل: فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ليريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الحي القيوم الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك اللهم بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تجعل هذا العمل لمن قاله ولمن سمعه وحضره ولمن يشاهده عملا خالصا لوجهك الكريم يا حي يا قيوم. اللهم اجعله عملا خالصا لوجهك الكريم، اللهم اجعله عملا خالصا لوجهك الكريم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الإيمان والعفو عما مضى وسلف وكان من الذنوب والآثام والعصيان. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واقض ديننا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا، واعذنا اللهم أن نشمت بأحد من خلقك أو أن يشمت بنا أحد من خلقك، واكفنا اللهم شر الأشرار وكيد الفجار وشر فسقة الجن يا عزيز والإنس يا عزيز يا غفار. اللهم أدم على بلادنا أمنها وإيمانها وقوتها وعزتها يا رب العالمين، ورد المسلمين إليك ردا جميلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.